موجوده جوا ملف الاكستنشن تبعه بي اتش دي. وين بدك باي ديفولت تحط لك الملفات بتحط له هذا الفولدر. الفيرتشوال ماشين كونفجريشن اللي هو كم هارد ديسك عليها، كم سي بي يو، هذه المعلومات كلها برضه مخزنه في فولدر معين. وين انت بدك هذه المعلومات تكون مخزنه برضه بتحطها هون. ايش رجعت الشغله لانه صديق طلب مني نعمل هذا الشيء وانا نسيت. اوكي. اوكي. هون بتخزن وين الكونفجريشن تاعين الفيرتشوال ماشين اللي انت عملتهم، هذول لازم تحطهم في البدايه. تقدر تحط مثلا معلومات معينه انه مثلا الكيز اللي هم السبيشال في الويندوز الالت والتاب وهذول الامور بدك اياهم يشتغلوا على الفيزيكال ماشين ولا على الفيرتشوال ماشين ولا بس على الفيرتشوال ماشين وهي فول سكرين. اذا الماشين اللي عندك انت نزلتها مش اوير في الهايبر في، يعني ما لها انتجريشن كومبوننت، لما بتحط الماوس جوا الويندوز ببطل يقدر يطلع برا. كيف بدك اياه يطلع لبرا؟ كيف نخليه يطلع لبرا؟ بتحط هون شو الشورت كت الذكاء اللي هو كنترول الت ليفت ارو، بعدين تقدر تطلع الماوس جوا هذا الجهاز. هون لما بتشبك مرات بيجي بقول لك شو الكريدنشال اللي انا استخدمه، بقول لك استخدم الكريدنشال اللي عندك اوتوماتيكلي. هون بتقدر تمسح هدول الكريدنشال اذا عملت انت سيف كريدنشال انك تشبك على اي ماشين. وهون كل التشيك بوكس هدول اللي هو don't show me this again مش عارف ايش، if you want to reset it you click on it. اوكي. other thing عندنا هذا اللي هو النتورك. هون اهم شيء بالنسبه للنتورك في الهايبر في بتقدر تخلق 3 انواع من النتورك. في نوع اسمه اكسترنال. اكسترنال يعني الفيرتشوال ماشين ثرو هذه النتورك تقدر تحكي مع اي جهاز مشبوك على الشبكه. عندنا شيء ثاني اسمه انترنال. انترنال الماشين تقدر تحكي بين بعضهم اوكي ومع الهايبر في مع البيرنت بارتيشن. وبعدين عندنا شيء اسمه برايفت. برايفت انه الفيرتشوال ماشينز ما بيقدروا يحكوا الا مع بعض، بكانت لا للهايبر في ولا بيقدروا يحكوا مع مثلا اذر ديفايسز. فانت مثلا اذا لاب مثلا انت في شركتك بدك تعمل لاب بدك تشوف الدي اس تي في كيف بيشتغل. انت اذا عملت الدي اس تي في على الاكسترنال نتورك على طول بيطفي عندك الهايبر في او سوري الدي اس تي في تاع النتورك الرئيسيه. So you cannot do it. ففي لاب شو بتسوي؟ انت بتعمل الفيرتشوال ماشين مشبوكه على ايش؟ على برايفت نتورك. لانها برايفت لانه الترافيك ما حدا بيشوفه you can do that. Okay. So الاكسترنال نتورك how you do a network في الهايبر في. انت كل اللي بتعمله في الهايبر في انك تيجي هون تيجي بتعمل نيو مثلا نتورك تختار شو نوعها اكسترنال انترنال برايفت بتقول له اد بيسالك هذا النتورك على اي كارت فيزيكال بدها تطلع. لو عندك انت على السيرفر اكثر من نتورك كارد فكل فيرتشوال سويتش تربطه في فيزيكال بورد مشان كل مجموعه اجهزه مشبوكه على هذا النتورك يطلعوا من خلال هذا الكارت. So you can select it من هون. في هون كبسه allow management. هلا الكارت هذا اللي شبكناه مع نتورك معينه هل حنسمح للناس او لاي يوزر او للادمنستريتور انه يشبك من خلاله على البيرنت بارتيشن ولا لا؟ ريكومندد باي مايكروسوفت انا شوي حكينا تو نتورك كارد، واحد بيكون عليه هو للمانجمنت. الكارت الثاني اللي بتعمله اكسترنال ماب بتقول له يعني do not allow anyone to use this for management. هذا بس للفيرتشوال ماشين يطلع الترافيك تبعهم من هون. اوكي؟ لو the same goes مثلا لبقيه انواع النتورك. انا ما بدي اضيف نتوركس بس لانه انا عندي اوريدي internal network. الانترنال نتورك بس بتختار انها تكون ايش؟ internal. اوكي؟ هلا فيزيكالي هذا هاو does it transfer على الهايبر في. على الهايبر في اللي بصير عندك انت على الهايبر في لما بتعمل هذه العمليه مثلا تيجي تضيف فيزيكال نتورك اكسترنال نتورك شو بصير عندك؟ لو تروح هلا على النتورك ادابترز اللي كانوا عندك موجودين. اوكي هلا انا على جهازي عندي شيء فيزيكالي عندي كارت نتورك واحد هيو اسمه ريالتك بي سي اي جيجا بت ادابتر. يوجوالي اي نتورك كارد اذا بتاخذ البروبرتيز تبعهم طبعا انا هون اوكي انا عامل قصه فما راح ابين معي دقيقه شوي خليني اقول لكم او قبل ما شوي بس ايش انا عم هايبر في does not support wireless network. اوكي فاحنا بنضحك عليه شو بنسوي؟ نعمل بريدج ما بين الفيزيكال بورت والوايرلس بورت
بتخليه يشوفهم كانهم ايش؟ كارت واحد. فلما بشوفهم كارت واحد ببطل يميز انه يفكر حاله مشبوك هو على الفيزيكال. يعني انا هلا شابك انترنت ومع ذلك شغال على الهايبر بي، مع انه الهايبر بي does not support the wireless network. فانا شو بسوي؟ جايب تو نتورك كارد، الفيزيكال بورت مع الوايرلس وعاملهم بريدج مشان اقدر اشتغل بيناتهم. يصور كرام. طيب بس خلينا نشوف هلا. هلا اذا شفتوا انتم لما عملت انا في البروبرتيز تاع الهاي النتوركينج، انا عملت نتورك اسمها ايش؟ اكسترنال كونكشن فيرتشوال نتورك. هذه بالاخر لانه عامل له انا الاو مانجمنت هيئه. هذه هي شايفين بيقولوا اسمها ايش؟ نفس الاسم اللي دخلته انت هناك. هذه هي اوكي. اسم عباره عن نتورك ادابتر. لو تفتح الديفايس مانجر حتلقى انه في عندك زي نتورك كارد هيك اسمه. هلا هذا الكارت انا بستخدمه مثلا انه كل اجهزتي عم تطلع من خلاله. اوكي شايفين هون عندي اكسترنال نتورك. هلا انا هون طبعا الكونفيجريشن تبعي مش مضبوط، خليني اوريكم اياه هون. نرجع على الشرح. هلا شو بصير عندي انا لما بضيف انا مثلا اكسترنال نتورك؟ شو بيسوي الويندوز؟ بيخلق لي ادابتر اسمه فيرتشوال نتورك ادابتر، اللي هو انا وريتكم اياه قبل شوي اللي اسمه اكسترنال نتورك. فبيعمل لي نتورك ادابتر زي اي كارت شبكه. نتورك ادابتر بيربطه على شيء فيرتشوال جواته، هو جوا في عنده شيء فيرتشوال سويتش. وهذا الفيزيكال ادابتر وين بيشبكوا على السويتش، فصار هذول الاجهزه مشبوكين. هلا اي فيرتشوال ماشين جديده بتصير عندك في تشايلد بارتيشن بيخلق فيها فيرتشوال نتورك ادابتر وبرضه بيشبكوا على السويتش، فكانه مجموعه اجهزه مشبوكه وين؟ على السويتش، وبالتالي هي بتقدر ايش؟ كلها تحكي مع بعض. هلا شو اللي بتغير عندي؟ هون ضفناها، شفتوا كيف ضفناها؟ انه اد اكسترنال نتورك، حطينا اسمها، اخترنا من اي نتورك راح نطلع. هلا شو بصير عندك بعد هيك؟ شايفين هون عرفني هذه مبينه، الفيزيكال بورد بيلغي عنده كل البروتوكولات الموجوده ما على تشيك بوكس واحد اسمه مايكروسوفت فيرتشوال نتورك سويتش بروتوكول. اوكي؟ بس هذا التشيك بوكس اللي لازم يكون. النتورك ادابتر الثاني الفيرتشوال اللي عملنا له قلنا له الاو مانجمنت تو هوست ماشين، بصير هيو على الجهه اليمين هو نتورك ادابتر عادي عليه كل البروتوكولات اللي بتستخدمها في النتورك العاديه، وعليه بتحط الاي بي ادرس اللي من خلاله ممكن تشبك على البيرنت بارتيشن. اوكي؟ any questions؟ نعم. اوكي. النوع الثاني من النتوركس اللي هي انترنال. انترنال شو بيسوي الويندوز لما بتخلق انترنال نتورك؟ انت بيروح بيخلق في الهايبر في بيخلق سويتش فيرتشوال سويتش اسمه انترنال او وات ايفر انترنال سويتش، وبيعمل برضه فيرتشوال نتورك ادابتر ثاني. اوكي بيشبكوا على هذا السويتش، واي فيرتشوال ماشين مشبوكه على الانترنال نتورك بشبكها على السويتش. فشو بصير عندك في الاخر؟ الفيزيكال ماشين، شايفين الفيزيكال ادابترز اللي تحت هدول مش مشبوكين ولا على اي شيء. ليش؟ لانه مش مشبوكين على الانترنال. الانترنال بس انه يحكوا الفيرتشوال ماشينز مع الهوست تبعهم. اوكي؟ هلا هذا شو بصير عندك؟ بصير عندك نتورك انترفيس اسمه مثلا انترنال فيرتشوال نتورك، وهذا بتيجي بتحط عليه اي بي ادرس معين. اوكي؟ واي فيرتشوال ماشين بدك اياها تحكي معاه لازم تعطيها اي بي ادرس من نفس الرينج. This is how it works. اخر شيء اللي هو ايش؟ انترنال. الانترنال لاحظ في البيرنت بارتيشن مش مشبوك ولا مع شيء، ما في له فيرتشوال ادابتر. فاكشولي انت لما تضيف انترنال يعني ما بتشوف اي تغيير على الويندوز انترفيس، ولا بتعرف انه كانه في شيء موجود، لكن جوا الهايبر بي موجود هذا الشيء، هذا السويتش اللي اسمه انترنال، اللي مش مسموح لحدا، مش مسموح له انه يحكي مع اي نتورك، مع اي هايبر بي، فقط للاجهزه اللي مشبوكه على هذا الجهاز. هلا this is an example. لو انا عندي سيرفر عليه 4 نتورك كارد، هاو تو مانج. فبقول لك ايش؟ واحد منهم اول كارت مثلا خليه للمانجمنت، this is you only manage the hyper بي. واثنين ثلاثة أربعة هذول بتستخدمهم إيش؟ للكوميونيكيشن ثرو نتورك. بعدين إذا عندك ستورج مثلا مش ايس كازي زي مثلا دايركت اتاش ستورج سان وات ايفر فايبر شانل، ذاتس تستخدم الثلاثة للنتورك. بس إذا في عندي مثلا ايس كازي لا بستخدم اثنين للنتورك وواحد بستخدمه إيش؟ للايس كازي ترافيك.
اوكي. when you add الرول تاع الهايبر في بيطلع لك في شاشه نكست بيسالك بقول لك الفيرتشوال نتوركس على اي ادابترز بدي اياك بدك اياني يعني اخلقهم. فهون انت بتحط له صح which adapters will be used عشان الفيرتشوال ماشينز يطلعوا منهم مشان يعمل لك عليهم فيرتشوال سويتشز. لما بتعمل انت هذا الموضوع بيطلع عندك شيء زي هيك. الهايبرفايزر او الهاردوير الويندوز هاردوير عليها 4 نتورك كارد. سو يو اساين اول كارت كمانجمنت. فهذا اول كارت شايفين الخط الازرق بيحكي مع مين؟ مع البيرنت بارتيشن. سو يو اولويز توك مع هذا. هلا الفيرتشوال سويتش 1 و 2 و 3 هم عباره عن ايش؟ عن فيرتشوال سيرفيس بروفايدر. يعني كل سويتش هو سيرفيس بروفايدر. باله في نتورك ادابتر جوا كل جهاز هو فيرتشوال سيرفيس كلاينت. هدول كيف بيحكوا مع بعض؟ بيحكوا مع بعض ثرو الفي ام بس. بس اكشولي they are like يعني اذا عندك انت 3 نتورك كارد هذول 3 سيبريت سويتشز ما لهمش علاقه ببعض. كانك فيزيكالي حاطط 3 سويتشز مشابك هذول الاجهزه على هذه هذول على هذه وهذول على هذا السويتش. اوكي؟ طيب في كمان شغله في النتوركينج. في نوع من الكروت. هلا حكينا احنا عن اللي هم الفي ام الانتجريشن كومبوننت. لما نزل الانتجريشن كومبوننت نزل عندنا شيء نتورك ادابتر فيرتشواليز اسمه سينثيتيك ادابتر. هذا النوع اللي بينزل مع الاو اس اللي سبورتد على الويندوز زي ويندوز 2008 7 اكس بي 2003. هذا بيشتغل ثرو الميموري. لو شفت في الرسمه اللي قبلها كل النتورك ترافيك هون يعني بتشتغل ثرو الفي ام باس. everything is working in memory. So it's very fast. كثير سريعة. حتى جوا الويندوز إذا بتشوف الويندوز الفيرتشوال ماشين بقول لك إنه الإيثرنت تبعه 10 جيجا إيثرنت. السويتش الفيرتشوال اللي عملته مايكروسوفت اكشلي هو سويتش 10 جيجا إيثرنت. يعني الماشينز ممكن يحكوا مع بعض في 10 جيجا إيثرنت إذا بيقدروا. which is cool. هلا في نوع ثاني من الدرايفرات اسمها الليجاسي. الليجاسي اللي هي قلنا للأو اس اللي does not support هايبر في. هدول ايش بكون؟ هو ايميوليشن لادابتر اسمه انتل مش عارف اي 220 او 2200. واحد كان من اشهر النتورك ادابتر في الزمانات. تقريبا ما فيش او اس في الدنيا الا عنده درايفر له. هذا الليجاسي ادابتر تستخدمه في حالتين. اذا كان عندك او اس does not support الهايبر في زي مثلا نزلت ويندوز 95 بتحطه. الشغله الثانيه انت تستخدمه اذا بدك تعمل بوت فروم نتورك. اوكي؟ الدرايفرز هذول الانتجريشن كومبوننت الويندوز درايفرز هذول السنتيتيك اللي معمولين للهايبر في الويندوز كلاينت ما بيشوفهم الا بعد ما يعمل بوت. سو ما بيشوفهم قبل في مرحله البري بوتينج. فاذا حبيت تعمل تجربه مثلا ويندوز ديبلويمنت على الهايبر في بدك تعمل تجرب كيف تعمل ويندوز ديبلويمنت سيرفيسز على الهايبر في بدك الكلاينت الويندوز يعمل بوت ثرو نتورك ادابتر. فما بيقدر يعمل بوت ثرو الفيرتشواليز نتورك ادابتر اللي هو المحسن للهايبر في. لذلك لازم تستخدم ايش؟ الليجاسي نتورك ادابتر لانه هذا بيسمح لك انك تعمل بوت ثرو نتورك. and you can use it برضه قلنا للاو اسات اللي هي نص اوكي. هلا بدنا نعمل فيرتشوال ماشين. الفيرتشوال ماشين بالاخر يعني هي بدها تقعد فيزيكالي في مكان في ملف في شيء في ديسك. اوكي. how you are going to manage it؟ شو what can we manage في الهايبر في ستورج؟ الفيرتشوال ماشينز على الهايبر في لها ملفات من انواع معينه ممكن تستخدمها. في عندك نوع اسمه فيكس ديسك. يعني مثلا تيجي تقول انا بعمل فيرتشوال ماشين بدي اخزنها في ملف وهذا الملف بدي حجمه 10 جيجا. لما بتعمل هذه العمليه الهايبر في بيروح يحجز لك على الهارد كونتينيوس بلوكس 10 جيجا. سو هذه الفيرتشوال ماشين ما بتقدر تستخدم اكثر من 10 جيجا اللي انت حجزتها. وهذا ريكومندد للفيرتشوال ماشينز في ايش؟ في البرودكشن انفايرمنت. لانه انت يعني اذا هلا خلينا نحكي عن نوع ثاني بعدين نحكي شو المشكله. في شيء ثاني اسمه دايناميكلي اكسباندد. يعني تيجي تقول اوكي بدي اعمل هارد ديسك حجمه 100 جيجا وبدي انزل فيه ويندوز. الويند لما بتعملوا هذا الديسك هذا هو بيكبر لحاله فببلش حجمه بالكيس. بس انت كل ما تنزل عليه برودكت بتبلش تنزل ويندوز ببلش يعمل جرو بصير يكبر لغايه الحجم اللي انت حاطط له اياه. الماكسيمم
ماكسيمم اي ثينك 2 تيرا حاليا 2